السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا أصدقائي التلاميذ في هذه الحصة الجديدة من حصص دروس اللغة الفرنسية للأولى بكالوريا. اليوم إن شاء الله فاحنا غادي نشوفوا يعني واحد تتمة الفيديوهات اللي سبقوا ديال لا برودكسيون إكريت. دونك يعني في لا برودكسيون إكريت نورمالمون سي اللي مطلوبة منكم في يعني في الأولى بكالوريا، فهي سي اون برودكسيون دو ستيل ارغيومونتاتيف. دونك غادي يطلب منكم أنكم تكتبوا ان تكست ارغيومونتاتيف. بالنسبة لي تكست ارغيومونتاتيف فانا درت يعني بزاف ديال الفيديوهات على لا برودكسيون في لارغيومونطاسيون، سورتو لي تكنيك باش نكتب واحد يعني واحد لا برودكسيون ارغيومونطاتيف. اليوم يعني كانوا طلبوا مني بزاف ديال التلاميذ انني ندير لهم واحد يعني ندير لهم. حنا كنا في الاغلبيه ديال لي برودكسيون اللي كنت كنهضر عليهم فكنهضر انا على دي بلون اللي كنسميو لو بلون دياليكتيك. فاليوم غادي نحاول نهضر لكم على لو بلون اللي هو كوز اي كونسيكونس. دونك دي فوا يعني بعض المرات كيتعطاو ليا مثلا شي ظواهر ولا شي حوايج اللي كيكون عندهم دي كوز اللي كيسببوهم، يعني مسببات، وكيكونوا دي كونسيكونس، يعني الحوايج اللي كينتجوا عليهم. يعني ممكن يكونوا دي كوز اللي هي مثلا دي كوز سلبيين، مثلا اسباب سلبيه اللي ادت لواحد يعني لشي حاجه اللي هي ما مزياناش. باغ اكزومبل مثلا نقولوا مثلا يقول لك في لا برودكسيون ديالك شنو هما لي كوز لي كونسيكونس ديال باغ اكزومبل ديال لا دروغ مثلا. فبالنسبه لهنايا لو بلون اللي غادي نكتب به، فلو بلون سي لو بلون دائما لو بلون ديال اون برودكسيون ايكريت سي دائما خص تكون عندي مقدمه، عرض، خاتمه. متفقين؟ دونك دائما يعني في جميع لي بلون كيكون عندي مقدمه، عرض، خاتمه. بالنسبه لو بلون دياليكتيك فشفنا ان كيكون عندي ان يعني الاختلاف ما بين لي بلون كاملين، يعني ما بين لو بلون دياليكتيك، لو بلون كوزي كونسيكونس، كاين لو بلون كومباراتيف، يعني نقارن ما بين شي جوج حوايج. دونك الاختلاف دائما في هادو فاش كيكون الاختلاف في العرض. دونك فالعرض هو فين كيكون الاختلاف. دونك المقدمه فتقريبا دائما كتكون تقريبا نفس المقدمه، ماشي نقول نفس المقدمه ولكن نفس الهيئه باش كتخدم المقدمه، ولا نفس الطريقه باش كنخدموا المقدمه في البلون دياليكتيك كنخدموها في البلون كومباراتيف، كنخدموها في البلون كوزي كونسيكونس. بالنسبه لو بلون كوزي كونسيكونس فهو كما قلنا في العرض ديالو غادي نقول لكم يعني باش كيتميز العرض ديال لا برودكسيون اكريت كوز اي كونسيكونس. فهي كتميز ان العرض ديالي خصو يكون يتكون من جوج ديال الفقرات. يعني واحد الفقره غادي نخصصوها لي كوز، غادي نهضروا على الاسباب. واحد الفقره الثانيه غادي نخصصوها طبعا النتائج ولا لي كونسيكونس، يعني اللي نجات على هاد الاسباب. دونك غالبا فاش كيكون مثلا كيكون واحد السبب فكيعطيني واحد النتيجه، كنقولوا لي كوز اي في. دونك غيكون عندي واحد السبب، واحد المسبب، مثلا دي زارغيومون. مثلا غنلقى الارغيومون الاول ديالي في يعني في الفقره الاولى ديال العرض نلقى لارغيومون، يعني السبب اللي ادى لي واحد الظاهره هو باغ اكزومبل لارغيومون 1. في الفقره الثانيه غادي خصني نلقى يعني النتيجه ديال هذاك لارغيومون 1. دونك هذا هو لو بلون كوزي كونسيكونس. يعني باش ما نطولش عليكم فهو كيتكون من يعني من مقدمه، من عرض ينقسم الى فقرتين، دو باراغراف. دونك واحد لو ديفلوبمون qui peut se diviser en deux paragraphes. Le premier paragraphe bien sûr غادي يكون كيهضرنا على لي كوز، دونك لي كوز اللي اداو لهذيك الظاهره ولا اللي اداو لهذاك الشيء. بي الفقره الثانيه غادي نهضر على لي كونسيكونس اللي اداو ليا لهاد يعني لي كونسيكونس، النتائج اللي نجات على التعاطي. باغ اكزومبل مثلا المخدرات غادي ناخذ مثلا كتعاطي المخدرات يعني كموضوع. فالعرض غادي نقسمه لجوج ديال الفقرات. الفقره الاولى غادي نهضر على الاسباب اللي كتادي بالناس انهم يوليو كيتعاطاو المخدرات. مثلا باغ اكزومبل لي زارغيومون اللي نقدر نعطيه هو مثلا الفراغ مثلا، يعني كيكونش الانسان ما عنده ما يدير، يعني الفراغ. دونك هذا سي ان ارغيومون. نقدر ندير من بين المسببات مثلا يعني هو دو مونك ديال لا سونسيبيليزاسيون يعني في ليدوكاسيون سكولير ولا في البروغرام سكولير. تنقولوا في المدارس ما كايناش واحد التوعيه لهذوك الدراري منين تيكونوا صغارين باغ اكزومبل حتى كيكبروا. نقدر نقول من بين الحوايج اللي كيؤديو للمخدرات مثلا التشرد، مثلا في حالات مثلا طلاق الزوجين، او لا في حالات
مثلا يعني مثلا في الحاله ديال التوفى ديال مثلا الاب ديالو ولا الام ديالو، ربما يقدر يدخل في شي ازمات نفسيه اللي تؤدي به انه يمشي يتعاطى المخدرات. دونك الباراغراف الاولى انا هضرت على الاسباب، مثلا عطيت 3 زارغيومون على الاسباب. دونك الباراغراف الثانيه فطبعا غادي يكون كيهضر على النتائج ديال هاد الاسباب. النتائج مثلا ديال تعاطي المخدرات هو انه مثلا قد يكون كيحتاج الفلوس يعني باش يشري هذاك المخدر ديالو. اي باغ لا سويت il peut recourir l'agression مثلا، l'agression des personnes مثلا، لو فول. يعني من بين الحويجات يعني الاسباب اللي يقدروا يؤديو ليا يعني من بين النتائج اللي كتنتج على تعاطي المخدرات نقدروا نقولوا مثلا السرقه، نقولوا مثلا لي زاغريسيون يعني الكريساج مثلا ديال عباد الله ايتترا ايتترا. من بين النتائج اوسي كتكون مثلا ديك الحاله النفسيه ديال الانسان كتدهور بزاف. يعني ربما يكون ما بقاش كياكل مزيان. دونك كاين بزاف ديال الاسباب، بزاف ديال لي زارغيومون اللي غادي نلقاهم غادي يكونوا في هيئه اسباب. وطبعا الخاتمه، فالخاتمه كتحاول دائما في الخاتمه بحال هاد لي كوزي كونسيكونس غادي نحاولوا نقترحوا، يمكن غادي نحاولوا نقترحوا يعني الا بغى لافي ديالنا باغ اكزومبل. دونك غالبا غادي نحاولوا نقترحوا دي سوليوشن، يعني نقترحوا حلول لهاد يعني حلول يعني لهاد الآفة مثلا، يعني لتعاطي المخدرات. نحاول نقترح مثلا حلول مثلا كمثلا انهم يكتبوا الجمعيات اللي كيأثروا الشباب مثلا منين تيكونوا صغارين، كيأثروهم في حوايج مثلا اللي غادي يعمروا لهم الوقت ديالهم، غادي يوعيوهم ايتترا ايتترا. دونك فهذا هو لو بلان كونسيكونس بون كوز كونسيكونس. كنتمنى ان الفيديو يكون مفيد بالنسبه لكم، ونتمنى انكم ترجعوا تشوفوا لي فيديو ديال لي زوتر بلان سورتو لو بلان دياليكتيك. دونك فهو غالبا يعني في لي برودكسيون اكريت اللي كيكون عندكم في لا بروميير باك، في البروميير باك. دونك فكلهم يعني فاش كنجيو كنشدو كاع لي الامتحانات القدامين ديال الاولى بكالوريا فكنلقاوهم غالبا سي لو بلان دياليكتيك هي دوموندي دونك بور ليتيديون. ما تنساوش ان دابا قربوا الامتحانات، ف يعني خصكم تحاولوا تقلبوا على دي سوجي، تحاولوا تكتبوا بزاف ديال لي سوجي، اسيي دو سونطريني على لي سوجي ديالكم ديال يعني ديال لا برودكسيون اكريت. ابخي الا كاين شي واحد اللي خصو مثلا شي تاطير مثلا في يعني في لا برودكسيون اكريت ولا شي حاجه، فمرحبا غادي تلقاو الواتساب ديالي هنايا في لا فيديو ولا في لا ديسكريبسيون. ممكن تواصلوا معايا في الواتساب باش تعرفوا الطريقه كيفاش ممكن مثلا انني اثركم في هاد لا بيريود من هنا حتى يعني حتى يقرب يعني حتى كيقرب الامتحان الجهوي. فالحاجه المهمه اللي ما خصكمش تنساوها هو ان لا برودكسيون اكريت راه كتمثل 50% من النقطه ديال الجهوي. دونك راه ماشي لي رومون اللي هما اللي مهمين بزاف، راه لا برودكسيون اكريت هي اللي خصني نخدم عليها بزاف. لي رومون فكيكفيني اننا نعرف الاحداث مزيان، نعرف الملخصات مزيان، ونعرف الاسئله اللي يعني الاسئله الاغلبيه ديال الاسئله اللي كيتحطوا نعرف كيفاش ندير نجاوب عليهم. دونك ما تنساوش انكم عاوتاني تدخلوا لاشين تشوفوا لي فيديو ديال سكون ابل لي فيغور دو ستيل، فهما كيتحطوا دونك غالبا لي فيغور دو ستيل دائما كيتحطوا كل عام. ولي فيغور دو ستيل اللي كيتحطوا في الجهوي فغالبا كتكون اما لا كومباريزون، لا بيرسونيفيكاسيون، دونك دي فيغور دو ستيل، لا ميتافور، دونك دي فيغور دو ستيل اللي هما ما صعابينش بزاف. اوتر شوز اللي بغيت نقول لكم هو ان في لا فيديو كاينين دوطخ سوجي اللي يقدروا يهموكم، كمثلا لو ديسكور ديريكت اي انديريكت. غتلقاو واحد لا فيديو اللي هي دونك بدا فيها دي زيكزامبل ايتترا. غتلقاو لو شيما اكتونسيال، تلقاو لو شيما ناراتيف كيفاش كيتجبد، كيفاش بون شنو هما لي كومبوزيسيون ديالو، باش حتى لا قدر الله يطرحوا لكم سؤال مثلا في الوطني على في الجهوي باردون على يعني على لو شيما ناراتيف مثلا ديال هذاك لو تكست اللي محطوط قدامك. وكنتمنى لكم التوفيق، وان شاء الله نتلاقاو في فيديوهات قادمه.